من بعد الزلزال كنقول لكم اللي قادر انه يحرك الارض في ثانية قادر انه يحرك لك رزقك ويجيبو حتى لعندك، وقادر انه يحقق لك كاع الامنيات والامانة اللي كتتمنى. هذا علاش ثقوا في الله سبحانه وتعالى ودير اللي عليك وخلي الباقي على الله سبحانه وتعالى. ما تكعاش، ما تخلعش، وما تخافش على رزقك. كل شيء بيد الله، كل شيء بين كاف والنون، كن فيكون. امر من عند الله كلمح البصر، حياتك كلها تقدر تقاد، وفعلا بلمحة بصر تقدر حياتك كلها تقلب لك رأسا على عقب. هذا علاش ما تبقاوش تفكروا في المستقبل بزاف، تقدروا تكونوا ما تكونوش فيه. ما تكعاش، ما تعصبش، ما تقلقش، ما تحزنش، ما تكتئبش، خليها في يد الله، دير غير اللي عليك والكمال لله، وخلي الله يدبر امرك. كن مع الله ولا تبالي. تعازينا الحارة لاهلنا وحبابنا وخوتنا اللي توفوا لهم الاقرباء ديالهم والاولاد ديالهم والزوجات ديالهم والزيجات ديالهم والعائلات ديالهم. تحية من القلب، والله يصبرهم ويصبر الجميع ويرحم ديك الاموات كاملين ان شاء الله في الجنة نلقاهم ان شاء الله يا رب.